وعلى ذكر جابس، خولة، بالله تنجم تحكي لنا على اللي صاير توا في جابس؟ في جابس. تفسرنا اكثر parce que بنت البلاد معناها. اللي صاير توا في جابس هو فما مجمع كيميائي، المجمع هذايا يترسكل فيه الفوسفات، donc هو في الأصل موجود في قفصة، يتهز من قفصة ويتعدى على جابس. في جابس تصير التحويلات الكيميائية، معناها اللي فيه يتنحى منه déjà المواد المسرطنة الكل ويتعمل له filtrage غاديكا ويتعدى لتونس، ومن تونس يتصدر لبرا، يتصدر أكثر من 90% منه هو، OK. ففي جابس غاديكا وين يصير فلترتو معناها، donc هذيك المواد المسرطنه كل تخرج. تتسيب في جابس. تتسيب في جابس، تتسيب في البحر ولا تتسيب في البخاره، يسميوها البخاره، ولا تتسيب في فميكا، معناها حتى هما في المعمل نتاع الخدمه، OK. Donc هما ماخذين المضرة معناتها. هما الناس كلها واخذين، exactement، هما كلهم واخذين المضرة، OK. ومش كان هكاك، خاصة الفترة الأخرانية ولات تأثر حتى على الطبيعة، على الماكلة، حتى على كعبة الطماطم اللي تزرعها ولا على الفلفل ولا على أي حاجة، OK. سبحان الله. سبحان الله، اصلا انت كي تدخل الجابس وخاصة اذا البخاره محلولة ولا باش يسيبوها، معناها خاصة هما يسيبوها الصباح بكري ولا في الليل مؤخر، راهو ساعات وين تتسيب في وسط النهار، حتى في الضباب تشوفها هكا الضبابة هكا فما حاجة صفرة في الهواء، مش هواء طبيعي، OK. سبحان الله، معناتها تحس حتى كي تمشي غاديك تحس انه فما حاجة bizarre في الهواء، معناتها قاعدة تدور، مش نظيف معناها نحكي الهواء. لك حاجه، وصلنا كيف تمشي معناها انت غاديك الجابس وتتسيب البخاره، تنجم حتى ترقد.